مرة في الحرم أما النهاية وكلهم آتيه يوم القيامة فردا وبينهما يمكنك أن تطالع صورتك تلبس بشتك وتتعطر تنادي بصوتك خادمك المغترب لكي يحظر ساعتك التي ترتب مواعيدها بحسب الأشخاص الذين ستقابلهم هذا المر أمامك هندي الآخر باكستاني بنجالي فلبيني وقائمة طويلة تعبر من هذا الطريق ربما يتفوقون عليك في إنسانيتك وفي دكائك وفي تقواك ولكنه القدر الذي جاء بهم إليك بحثا عن نقمة ترمي بنظرة شزر على هذا الإنسان البسيط الذي لم يلمع جزمتك بشكل لا تخرج للشارع بسيارتك تلقي التحية على الرجل الذي يشبهك وطنا ولا قباء يبادلك التحية تجتاز شارعين وفي الثالث ليس لك حقية المرور لكنك تعبر لأن الطرف الآخر لا يشبهك لون تصل مكتبك تهمس في أذن ابن قبيلتك وبلدتك ها وش عندهم؟ الجيازنة الحجز القصمان صفر سبعة البدو وكل يغني على ليله وليلك شجرة عائلية تتصدر مجلسك زاما بها شفتيك كلما أحرقك تفوق أحدهم استضللت بظلها وأنت العائد لبيتك منهكا جرب أن تخلع حذائك وتدوس هذا التراب جرب أن تدوس بعضك أن تدوس أصل هذه الهام المتغطرسة والأنف المفروع جرب أن تبحث عن مكان آخر غير التراب لكي لا تلقي بنفاياتك عليك جرب أن تشم هذا التراب لربما تأففت من بعضك وأصلك الذي لم يخلق جرب لربما دست قبيلة من الرمل تسمى قبيلتك جرب لربما سحقت بقدمك تربة أصلها رأس سيدك جرب أن تمشي حافيا وإذا تعثرت قدمك بأصلك فتذكر أولئك الذين ازدريتهم لعاهة المشي والشكل جرب أن تطأ بشدة على الطين وإذا ما سمعت صوتا ما فترفق قد تكون وطئت بقية لسانك الهاجي في غيرك وإذا ما أتعبك المشي جرب أن تسجد لله وما علق بجبينك من بقايا تراب هو أصل هذا الإنسان الذي ازدريته كان لدى غاندي حلم بأن تشبع البطون السمراء الجائعة بدلا من هذا المستعمر الأنصري كان لدى من دلنا حلم بأن تصلح الحناجر السمراء بالنشيد الوطني لأرضهم كان لدى مارتن لوثر حلم طويل في خطبته لدي حلم بأن لا يعامل أبناؤه الأربعة على أساس لونهم ليكون لدينا حلم أن ينبع نور الإنسان من الداخل لا من الخارج وأن تشكل الألوان المتعددة لوحة مكتملة جميلة مثلك أنا أحن لذات التربة التي رقلت عليها طفلاً ولثمتها شاباً مثلك أنا ملي بالطموح والتطلعات وأحمل هم الخلود بعد موتي مثلك أنا تجرحني الكلمات التي تحاكمني على وطن لا أعرفه ومكان لأنتمي إليه تحرمني من مسقط رأسي وحيي ولهجتي المحلية التي لا أعرسها مثلك أنا أحمل هم صغار تركتهم من أجل لقمة عيش مثلك أنا أعود لبيت وأكون الرجل الأول يوم أن كنت عندك الرجل الأخي مثلك أنا حتى وإن كانت شجرتي في الأطراف إلا أن ظلي ممتد لكل الوطن مثلك أنا وإن قصمالي وإن تترجاهي مثلك أنا تؤذيني نظرة دونية وعطف مبتدل وسلام بنصف يد مثلك أنا أبحث عن الود لكن من السياح يا رب إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب نجد كفتير ن وإن وإن في ثلاثة